السلام عليكم، ازيكم؟ ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم على ازاي نعمل الشاشة الكلاسيك. اللي احنا الناس الكبار والناس القدام متعودين عليها. زي ما حضراتكم شايفين كده، الشاشة اللي قدامنا دي شاشة في هنا فوق ريبون، وفي ايقونات كتيرة، وما فيش هنا التول بار اللي احنا كنا متعودين عليه. ففي ناس الحقيقة متعودة على الشاشة القديمة او اليوزر انترفيس القديمه، اليو اي القديمه، الشاشه القديمه اللي هي عباره عن ايه، في فايل وهكذا، وفي هنا تول بارز وهكذا. احنا دلوقتي ان شاء الله ازاي ايه نرجع الايه الشاشه دي، او ازاي نعملها. خلاص. طبعا الشكل اللي انتم شايفينه ده ابتداء من الاصدارات الاخيره، بتاعه الاوتوكاد. استغنى عن الايه الكلاسيك يو اي، او الشاشه الايه الكلاسيكيه. نعملها ازاي؟ اول حاجه هنعملها ان احنا هندخل على الايقونه دي، ندوس عليها، وندوس على شو منيو بار اهو. ظهر لنا الايه المنيو بار اللي الناس متعوده عليه، فايل، ايديت وهكذا. دول ايه؟ ده المنيو بار القديم. خلاص، ظهر معايا اهو. نلغيه، نمشيه ازاي؟ ندوس تاني هنا وندوس على هايد منيو بار. خلاص، اختفى معايا. ممكن تاني نجيبه ازاي؟ من هنا نكتب في المنيو الكوماند تحت منيو. خلاص. هتلاقي هنا في الليسته اللي ظهرت معاك منيو بار اهي، منيو بار، او تكتبها كامله منيو بار. دوست عليه، هو دلوقتي صفر، خليه واحد، انتر، بقى موجود معاك اهو. يبقى سواء تجيبه من العلامه دي اهو، او تجيبه من الايه منطقه الكوماند. كده جبنا الايه المنيو بار بتاعنا من قائمه تولز على الباليتس. ندوس ريبون، خفالي الريبون اللي فوق عندي خالص، فاختفى كمان الريبون. بقت الشاشه وسعت عندي، بقت مرتاحه كويس، والوضع ده هو بجهزه للوضع الكلاسيك بتاعي. ننزل على منطقه الكوماند. طبعا الناس اللي شغاله على الكلاسيك مش متعوده ان الكوماند يبقى هنا. ندوس على الشرطتين دول، ونحرك الكوماند بتاعه اهو، الكوماند بار ده نحركه هنا لغايه، وننزل بيه تحت لغايه ما يظهر بالشكل ده. نزل تحت اهو بالشكل اللي انت ايه عايزينه، او نرجعه تاني اهو بالشكل الايه الوضع القديم بتاعه. خلاص، يبقى احنا رجعناه هنا اهو. ونخلي بالنا من حاجه، لو انا دوست عليه هيختفي معانا. بس بيقول لي خلي بالك ممكن ترجعه بايه، بكنترول 9. اقول له يس. كده اختفى كمان الايه الكوماند بار اللي تحت عندي. يبقى انا لو دوست كنترول 9 رجع تاني اهو، كنترول 9. نسحب ده كده وننزل بيه لتحت اهو، لغايه ما ايه نزلناه تحت، بقى موجود تحت عندي. لان في ناس كتيره متعوده الايه الكوماند اللاين بتاعي يبقى في المنطقه دي. ادي حاجه جبناها الحمد لله. نيجي على اللي بعديها بقى. من قائمه تولز هندوس على تول بارز اوتوكاد، وننزل تحت ندور بقى على التول بارز اللي احنا متعودين عليها في الشاشه الكلاسيك. اول حاجه هننزلها ستاندرد تول بار اهو، او جاني فوق اهو الستاندرد تول بار. خلاص. ندوس تاني على تول بارز اوتوكاد. ننزل بعد كده، ننزل على ايه، على بروبرتي. ناخد معانا كمان بروبرتي. فين بروبرتي؟ اهي، جت تحتها كمان ايه بروبرتي. اوكي. نكمل بقى، نزود التول بارز بتاعتنا. او ممكن وانا على اي تول بار من هنا ادي كليك يمين، يعني ادي كليك يمين اهو، ظهروا كلهم معايا هم. ناخد كمان ستايلز، ظهرت معايا الستايلز اهي. نعمل رايت كليك تاني، وناخد اللايرز. بعد كده هنضيف اللايرز، كليك يمين هنا، هنروح على اللايرز. دي يا سيدي اللايرز اهي. خلاص، طبعا هي ظهرت بالشكل كده. ممكن انا اسحبها واحطها هنا اهو، بقت لزقت هنا. مش لو مش عايز احل ده مكان ده، مفيش مشكله. ممكن ايه اسحب ده هنا اهو، بدي كليك واختاره واجيبه هنا، واسحب دي كده هنا اهو اهي،
وارجع تاني كده، لان انا بحاول ايه اقربه للوضع الكلاسيك اللي كان موجود قبل كده. طبعا ايه زي ما انت عايز، يعني اعملها بالراحه بالوضع اللي انت عايزه. جبت هنا اللايرز وجبت هنا التول بارز اللي جنبيها. يبقى انا لو عايز انقل واحد بدوس بس على الايه الشرط دي وادي كليك وتاني دايس وايه واحرك الايه التول بار بتاعي. بعد كده عندنا هنا رايت كليك، يعني اقف هنا، اقف على اي ايقونه ونعمل رايت كليك. بعد كده ناخد ايه، ناخد قائمه درو. فين درو؟ درو اهي، ادي درو. خلاص اسحبها من هنا كده واروح متحرك بيها شمال يمين تحت حتى، او هنا مفيش مشكله، لكن هنا متعودين نجيبها هنا في الشمال، هنحطها في الشمال اهي. بقت قائمه درو في الشمال. رايت كليك، رايت كليك ها على اي ايقونه، وبعد كده نحط قائمه اوبجكت سناب. او سناب فين؟ او سناب، او سناب اوبجكت سناب اهي، ودي نخليها جنبها. تمام، بقى كلمه درو واوبجكت سناب. نعمل رايت كليك ونحط موديفاي. ادي موديفاي اهي، هتلاقيها جات لك على اليمين اهي. ورايت كليك نحط دايمنشن. دايمنشن، ادي دايمنشن اهي. خلي بالك، بص الدايمنشن راحت فين؟ طلعت فوق هنا اهي. لا، هنسحبها من هنا اهو اهي، نسحبها تحت اهي. دايما ايه لما تتحرك منك هاتها بالحته دي، ماشي اهو. دوس عليها وتحرك وروح ناحيه اليمين خالص وخليها مكان زي ما انت عايز. بقت على اليمين، بقت دي موديفاي، وبقت دي دايمنشن، وادي درو، وادي اوبجكت سناب. الشاشه اللي حضراتكم شايفينها دي هي دي الشاشه الكلاسيك اللي احنا الناس اللي هم بادئين مع الاوتوكاد من زمان متعودين عليها. دي حلوه ولا وحشه على حسب ما انت مرتاح على ايه. الحقيقه الشاشه دي انا بالنسبه لي لا مريحه جدا، والشاشه دي حلوه قوي. ليه؟ لانها مكبره لي المساحه بتاعتي كلها، وكل الاوامر موجوده هنا، سواء في فايل، ادي درو، ادي كل الاوامر تيجي من هنا او تيجي من هنا او تيجي من هنا، فالدنيا ما فيهاش مشكله. بس انت على حسب ما انت عايز خد الورك سبيس بتاعتك، او خد الشاشه اللي ترتاح لها، اللي انت تعرف تشتغل عليها براحتك. جميل. طيب انا دلوقتي لو طفيت الاوتوكاد وفتحته تاني ممكن الشاشه دي ما الاقيهاش، او ان انا عايز اروح للورك سبيس العاديه، فلازم اعمل ايه؟ اعمل سيف للايه؟ للشاشه اللي عندي دي. هندوس تولز ورك سبيس، ده بيتقال عليه ورك سبيس. نقول له ايه؟ نقول له سيف كرنت از اهو. يعني انت الشاشه اللي معاك دي، الشاشه اللي معاك دي عايز تسيفها باسم ايه؟ اقول له خليها اسمها كلاسيك. كلاسيك، يبقى هي دي اتحفظت على انها كلاسيك. اقول له سيف كده. حضرتك لو رحت قفلت الاوتوكاد ورجعت تاني هيفتح على الشاشه الكلاسيك دي. او لو انت محتاج الشاشه العاديه، الشاشه العاديه برضو من تولز، دوس على ورك سبيس. لا بقى بص ضاف لك الكلاسيك اهي، بص اهي. تروح على الدرافت اند انوتيشن اللي هي الاولانيه، درافتنج اند انوتيشن، ترجع لك الايه؟ الشاشه القديمه. فما تقلقش، الشاشه القديمه هترجع والجديده هتكون برضو موجوده. ادي رجعت لك الشاشه القديمه لو انت ايه مش عاجب، مش مرتاح ليها. او ان انت ترجع تاني من تولز. فين تولز؟ طبعا تولز اختفت، خلي بالك ها، تولز ايه؟ اختفت. ففي دي طريقه. في طريقه بقى ان انا ممكن اجيبهم منين؟ بص كده على تحت، على الايه، على الترس ده، على الجير ده في سهم عليه، هم دول ورك سبيس. تدوس عليها وتروح على الكلاسيك. رجعت الكلاسيك تاني زي ما انت شايف كده اهي. دي شاشه الكلاسيك، دي شاشه الكلاسيك اللي انت متعود عليها. يبقى انت ممكن تعمل سويتش ما بين الكلاسيك والمودرن، الشاشه المودرن او الشاشه الكلاسيك. وبكده يبقى احنا انهينا الفيديو بتاعنا، ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات قادمه. السلام عليكم.